البطولة الجديدة دوري الامم الافريقيه. كيف كتعرفوا الكاف دارت واحد التعديلات على كاس الامم الافريقيه، يعني كاس الامم الافريقية ما يبقاش كما دابا، كما لعب في المغرب، ما يبقاش يتلعب كل عامين، غيولي يتلعب كل 4 سنين. اخر نسخه يتلعب كل عامين هو ديال 2027، مورا 2027 تلعب كل 4 سنين. وهذا العام هذا غتنطلق البطولة الجديدة اللي غتسمى كاس الامم الافريقيه، واللي غتنطلق على شكل مجموعات. شمال افريقيا غيلعبوا بوحدهم بيناتهم، وسط ديال افريقيا غيلعبوا بوحدهم، غرب ديال افريقيا غيلعبوا بوحدهم. كل منطقة غتلعب بوحدها، يعني غنبداو بشمال افريقيا غيتلعب بوحدو، جنوب افريقيا غيتلعب بوحدو، وسط افريقيا يتلعب بوحدو، عاد غيلعبوا في بطوله منظمه. وغيتسمى النظام جديد هو دوري الامم الافريقيه، كما كيتلعب في اوروبا. اوروبا عندها دوري الامم الاوروبيه، وافريقيا ولي عندها دوري الامم او دوري الامم الافريقيه. هذا الدوري هذا فرضته الفيفا، فرضته على افريقيا، ماشي حبا في القارة ولكن حبا في الدوريات الاوروبيه. ثم قال لك كاس الامم الافريقية ما كيناسبهمش وكيشكل لهم مشاكل كبيره. المهم، موعد الانطلاق البطولة هو 2029، وكل توقف دولي غيلعبوا ماتش، يعني قريب غنشوفوا مواجهات ما بين شمال افريقيا. نتمناو خير.